الخير. اول حاجه غنبدا بها هو غادي ندير هاد لو سوان ديال بغازال لشعري. هنا درت معلقه ديال لا بودغ دو نيم، لا بودغ ديال املا ولا بودغ ديال شيكاكاي، معلقه غنخلطهم بشويه ديال الماء دافي ستار. هنايا عندي ويل دو سيزام اللي غادي نديرها في لي بوينت، وهادو غادي نديرهم في لي راسين. صافي هو لو ميلونج ديالي وجد. وليت كنابليكيها بالبانسو باسكو فاش درتها بيدي اول مره بداو تيتقشروا لي واحد شويه، دونك فوالا غادي نديرها بالبانسو في لي راسين. هاي الوغ درت لو سوان تقريبا جلست فيه واحد 2h30 وعاد دوشت نشفت شعري ودرت هاد لي زوندولاسيون اللي مازال ما غنحلهمش تنقادو الحاله وتفركسوا داكشي كامل. دونك اليوم اتس سبيشال داي صراحه بوغ عدنان ولا بوغ نو لي 3 باسكو سي لو بروميير انيفرسير ديالو مع ايلان، اي غيكون ولا غتكون اون غراند جورني صراحه بوغ لوي، غتكون عنده اون تري غراند سوربريز دو ما بار. اي انا فرحانه بزاف باسكو جو سي تري بيان كو غادي يفرح هاد النهار هذا، حيت لا سوربريز اللي غادي ندير ليه هاد النهار هذا شحال هادي هو كيتسناها لا فيغيتي. الناس اللي عارفين عندنا الي باسيوني بلا غيتار لو فوت ولا موتو، واليوم غادي تكون واحد الحاجه من هاد الثلاثه، جو بونس تكونوا عارفينها من لا مينياتور ولو تيتر. غادي نتقاسم معكم فريمون هاد النهار هذا ولا هاد لا جورني هادي ايتاب باغ ايتاب. غتمشيو معايا دقه غنوجدوا لي سوشي ولي نوي باسكو سي لي بلا بريفيري ديال عندنا، غادي نوجدوهم ان شاء الله للفطور، وغادي نمشي معكم دقه باسكو كنت بارطاجيتهم معكم في القناه، مي كانوا بزاف ديال التساؤلات وبزاف ديال الحوايج كتسولوني عليهم. اليوم فريمون غادي نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب ملي كناخذ كل حاجه كيفاش كندير كل حاجه، وغتشوفوا ان الطريقه ديال السوشي وديال لي نوي سهله جدا جدا جدا، والطعم ديالها زعما بحال ريستورون، بحال كتاكل في ان ريستورون. غادي تشوفوا لا الشكل لا المذاق فريمون زوينين بزاف. اول حاجه غادي نبدا بها النهار ديالي هو انني غادي ندغسي لا طابل، غادي نزوقها شويه وغنحط المعينات فين غادي نحط كل حاجه. كنتسنى غير يجيبوا لي لو غاتو بيرسوناليزي ديال عندنا، درت ليه واحد لو غاتو زوين فانا مازال ما شفتوش، ولكن صيفط للسيده لو تيم اللي باغا ندير. دونك جيسبر فريمون ان لو غاتو يجي كيف كنتخيلو انا ان شاء الله يا ربي. دونك فوالا خليكم معايا نوجدوا لا طابل اونصومبل وعاد ندوزو لا بروشين ايتاب. غنمشيو دقه اليوم غنديكم معايا عليكم في الراس. بون ها هو لو غاتو وصلني فريمون كيما تخيلتو كيما وصلني. جو سي با واش غنحلو نوريه لكم. شوفوا لي دابا سيت بوتي، شوفوا كيما صفتو لها، كيما فريمون حطاتو ليا لا فينيسيون. ديجا واحد لو بارفان طالع منه سوبر بون، حمقني الي سوبر بو، عرفتي عجبني بزاف. قلت لها هنايا كتبي لي هابي بيرثدي بابوني بحال شي رويضه كبيره. صراحه حمقني بزاف. السيده كاينه في مكناس، هي لاباج انستغرام ديالها سميتها دار الكيك، ونيميرو التليفون ديالها ديال واتساب. الا عقلتو راه هي اللي كانت دارت ليا الكاطو ديال لي 3 زون دانيفرسير ديالي انا وعدنا، حتى هو كنعجبكم بزاف. جيت لا شامبر اكوشي، غنوجد راسي نلبس حويجاتي ونقاد شعري وكل شيء باسكو تقريبا بقات واحد 30 مينوت باش يوصل عدنان، باش اون فوا يوصل غادي نشعلو الشميعات. واخا راه ما غادي ناكلو لا كاطو لا حتى حاجه، ولكن جو بروفيت من حيت الشميشه كاينه بوغ بروندر هكا دي فوتو وندير ليه اون توت بيتيت سوربريز هكا مع الدخله انا و ايلان، و فوالا نتصوروا هكا ونكون لابسه انا حويجاتي.
ولو طون اللي غيوصل غادي ندخل لا كويزين وعاد ديك الساعات نكملوا لو فلوق ديالنا. المهم قلت لكم راه غتمشي معايا فريمون ايتاب باغ ايتاب. معليش واخا نلبس حوايجي زعما راه غندخل بهم لا كويزين حتى نبغي نفطر ان شاء الله وعاد نبدل ونلبس بيجامتي غير بوغ بروندر هكا دي فوتو مع ايلان كوم سوفينير وصافي. صافي انا هنايا طلقت لي زوندولاسيون، وهذه هي لا غوب كما كتشوفوا راه فيها واحد الخطيطات بلو دوغي. ما عرفتش واش كيبانوا لكم ولا لا باسكو عرفتي الجو مغيم ما غاديش يبان لكم صراحه داكشي مزيان. درت ليها هاد لا سانتور هادي بور فير ان بتي رابيل هاد لو بتي فولار. صافي هادي هي البيسه. دونك جبت البيكه والشميعه باش نديرها هنايا في لو كاطو. صوتي معايا. 1 2 3 وي من لا كويزين. تخلط علينا الاحاسيس طاردي. ندوزو باش نوجدو لي سوشي ديالنا. حنايا بيرسونيلمون ما تيعجبوناش لي سوشي كرو، دونك غادي نديرو كلشي طايب. اول حاجه غادي نحتاجو هما هاد لي زالك ديال النوري، هادو راه كاينين في كاع لي كونط سيرفاس، غادي تلقاوهم من جهه لي نويو داكشي، غير قلبوا راه كاينين هادو. غادي نحتاجو الروز ديال السوشي هو هاد الاحمر، هاد الماركه هذه هي اللي تناخذ صراحه وهي اللي غنحتاج لا شابلور. نورمالمون تندير واحد لا شابلور اللي تكون شويه باينه، هاد المره ما لقيتهاش نهائيا في مرجان، دوكو غادي نعديو بهادي. غادي نحتاجو افوكا سوريمي، هنايا لو فينيغر بلون كان عندكم هي هذيك، ما كانش تقدروا تاخذوا غير الفينيغر بلون العادي ديالنا ماشي هذاك اللي فيه الحامض. هنايا غادي نحتاج فروماج عادي سوا جبلي ولا فيلادلفيا ولا اللي بغيتو. وهنا عندي الكروفيت، تقدروا ديروا نتوما كروفيت البولي اولا اي حاجه فريمون تتعجبكم تفارسيو بها لي سوشي. وغنحتاجوا بيان سور هاد اللعيبه هذه اللي كتباع راه كاينه في كاع لي كونط سيرفاس. الوغ اول مرحله اللي مهمه بزاف هو ان الرز خصنا نغسلوه مزيان من داك لاميدون اللي فيه. انا هنايا خديت عبار ديال كاس ديال العنبه، دونك غادي نغسلو تقريبا واحد 5 ديال المرات مزيان. الوغ هنايا الرز ديالي درتو في واحد الكويسرينه وغنزيد عليه كاس ونص ديال الماء. دونك الا خديتو قياس واحد ديال الرز غتزيدوا عليه قياس ونص ديال الكميه اللي نتوما درتو ديال الماء. صافي هنا ما نجهدش العافيه، غادي نزيد ليه واحد القريصه ديال الملحه وغادي نخليه تقريبا واحد 12 دقيقه حتى يطيب ليا مزيان. ما غادي نصفيه ما والو، هو كيشرب داك الماء حيت لو بوت ان الرز خصو يجي معجن. الوغ هنايا من بعد ما وزجنا الرز غادي ندوزو ليطاب ديال الكروفيت. الوغ الكروفيت غادي نشدو هكا. المهم هنايا راه نقيتو، خليت غير واحد جوج ولا مع 3 هنايا غير بور لا ديكوراسيون. هنايا عندي الطحين مع شويه الملحه شويه ديال البزار والماء حتى كتحصلوا على هاد لا تيكستور بحال هكا بلاص لا شابلور. دونك غادي نديروهم هنايا في الماء والطحين، ابري غنديروهم في لا شابلور وهنا غنديروهم يتقلاو في الزيت. الوغ ها هو الرز ديالي من بعد ما تسلق كيجي هكا شي شويه معجن. دونك هنا غادي نزيد ليه 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي مع مرينش ومعلقه كبيره ديال الخل ديال الرز.
دونك غنخلط هادشي كله مع بعضياتو. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ غادي نبدا نمونطي لي السوشي ديالي، ولكن قبل غادي نغلف هادي لان غتبدا توسخ ليا، وباش نبقى نمسحها غادي تجيني ساهله الا غلفتها هكا بابي اليمونتير. دونك دابا عندي هنايا كاع لي زانغريديون. هنايا عندي الروز، هنايا لي باتوني ديال السوريمي قسمت كل وحده على جوج، لافوكا هكا قطعتها حتى هي سو فورم دو باتوني، هذا الكروفيت اللي قليت معكم مع لا شابلور، وهنا عندي الفرomاج. دونك هنا غادي ناخذ هاد لاغ اولا الفوي ديال النوري، غادي نحطها هكا، غادي ناخذ شويه ديال الروز وغادي نخدمو بيدي غير على هاد الطريقه هادي. هنا غادي ناخذ السوريمي. كما قلت لكم هاد المكونات راه نتوما زعما كتستعملوهم على حساب الرغبه ديالكم، با فورسيمون تقدروا تستعملوا هادشي اللي غادي نستعمل انا، مي احنا هادشي اللي كيعجبنا جينيرالمون. غناخذ لافوكا، كروفيت، والفرomاج. وهنا غادي نبدا نرولي. دونك غادي نهز من هنا وغادي نحاول نزير هكا، لان هاد لافوي ديال النوري كتلصق في بعضياتها. دونك نحاول نقلب ونزير هكا، نحل، نبقى غادا على الطريقه هادي. صافي. دونك ها هي الاولى واجده كما كتشوفوا. هذه مازال غادي ندوزها في لا شابلور وعاد غادي نقليها. هذه الطريقه الاولى. غادي نوريكم الطريقه الثانيه. غادي ناخذ عاوتاني ورقه ديال النوري، غادي نستفوا الروز بحال الاول. وهنا في هذه المرحله هذه فين كاين الاختلاف، دونك غادي ناخذ هاد لافوي هذه هكا بشويه وغادي نقلبها هكا. وهنايا في هاد البلاصه اللي خاويه ما فيهاش الروز غادي نجي نستف بحال كي استفت قبيله. وهنا غادي نبدا نرولي بحال الطريقه ديال قبيله. باش الروز هو اللي غادي يجي على برا، ماشي لافوي ديال النوري. فوالا على الطريقه هذه. صافي. دونك انا غادي نكملهم كاملين وعاد نرجع معكم. فوالا لي شيري، ها هما. المهم هذيك الكميه ديال الرز خرجت ليا 5 ديال لي باتوني ديال السوشي. دابا غادي نخليهم دو كوتي، نقدر نديرهم في الثلاجه واحد شي شويه غير باش يشدوا راسهم. جو بونس نديرهم في الثلاجه تيقرب ان شاء الله المغرب، عاد ندوزهم في البيض وندوزهم في لا شابلور، نقليهم وعاد نقطعهم. في التقطيع فريمون خاصكم شي موسلي يكون ماضي ويكون كبير باش ما يجوش مال فورمي ولا شي حاجه. تجي التقطيعه هي هذيك. دوزو باش نوجدوا لي نوي ديالو. بالنسبه للنوي تقدروا تستعملوا الخضره اللي عندكم في الدار. انا هادشي اللي عندي في الدار. عندكم بروكولي ديروه، فلفله خضراء، فلفله اورانج، اللي بغيتو. دونك هنا انا الدجاج ديالي قطعته هكا ايمانسي، فلفله حتى هي كلهم قطعتهم من نفس الطريقه. يعني خديت هنايا فلفله كامله حمراء، هنايا بصله صغيره موين هكا حتى هي شلوتها، خيزو حتى هو قطعته على هذا الشكل هذا. قطعته بحال غنقشرو بهذا الموس هذا اللي كيكون بحال هكا، ومن بعد عاد قطعته بالموس هكا على هذه الطريقه هذه. هنا عندي شامبينيون وحده كبيره. بالنسبه للتوابل غنحتاجوا الملحه، البزار والصوجا. الصوجا هو العنصر الاساسي زعما بالتتبيله ديال هاد لينوي. وبالنسبه للينوي اللي كنستعمل هي هاد الماركه هذه، راه فايته وريتها لكم. الوغ اول حاجه غادي ناخذ هاد الدجاج ديالي، غندير ليه شويه الملحه، بزار وبزاف ديال الصوجا. انا هذه عندي الصوجا ليجير، الا كانت عندكم الصوجا ثقيله المهم يخفوا يديكم، لان الدجاج خصو فريمون تدخلوا ديك الصوجا ثقيله. صراحه عندي وحده اخرى خصني نجبدها دابا.
هنا في واحد المقيله غناخدو شويه ديال الزويته غنزيد عليها الخضيره ديالي كامله شويه الملحه بزاف هنا الخضيره ديالي راه طابت دونك غنزيد لها البولي وغادي نخليه حتى هو تيطيب مع هاد الخضيره وعاد غادي نمشي نسلق لينوي ديالي. نجي نمشي نسكت انا المهم شوف واش تخلي ولا ما تخليش هادشي تنهضر مع الكاميرا كون جاي مشات انا بديت قلت لهم والله قلت تنهضر معاك قلت خليه زعما الا بغيتي تخليه كيفاش نخليه زعما فاش تسمع هادشي خليه الا بغيتي تخليه كون جاي انا مشيت تسكت ايضا الكواليس راه الملحه درتي بزاف بو ايلا عندنا اللي غادي يتكلف بالقلي ماشي عندنا الشاف عندنا والله الشاف عندنا نسيت بلاش عندنا بلاش شوف هادشي الوظيفه اللي باش دابا هي جبنا السوشي هادي انتي اللي علمتيها لي هادي انتي اللي علمتيها لي دخلنا كاع اسكتي صافي باش الزيت ما تسخنش بزاف بسم الله. دونك غادي نديروه في البيض غير باش يفزك شويه باش تلصق فيه ديك لا شابلور وصافي صافي. وفي نفس المقله اللي قليت فيها الكروفيت راه غيقلي فيها لي سوشي صافي. شي الزيت ما تسمعي هاد دو فوق هاك انا هزلك هي شويه قربي لي هذاك راه حطهم كاين نديرو الدريساج كاس هذاك ماشي فولونت هذيك الزاج اللي كدور نديرو شويه لي زابونس لا علاش ثانيه لا خليك انا نصور بون هنايا خلطه ديال الخضيره مع البولي هنا درت الماء يسخن هنا راه بدا كيغلي شويه دونك غادي ندير 3 ديال هاد لينوي هكا الا كنتو غديروا غير لينوي بوحدهم زعما كومبلا حاولوا ديروا 4 الا كنتو 2 3 حنايا نقصنا من الكميه باسكو كاين السوشي والسوشي فريمون كيقهم صافي غادي نتسناو غير طاب واحد شي شويه وبهادي ولا بان فورشات تبقاو ديروا بحال هكا حتى كيتحلوا كيبانوا لكم رطابو صافي غادي نهز من هنا لهنا صافي لي شيري هما لي نوي هنايا ديالي طابو دونك غادي نهزهم واخا يتهز معاهم الماء ماشي مشكل باسكو غادي باش ما يجيوش حتى لي نوي هكا ناشفين صافي هنا غادي نخلط كلشي فوق العافيه باش ينسجموا ليا المكونات كامله مع بعضياتها وها هما لي نوي ديالي واجدين صراحه تشهيتي وعرفتي شنو تشهى انا والله قطعت هادشي
خذوا الموس يكون ماضي باش يقطع لكم داكشي مزيان. خوست شوف ما تقطعتش مزيان هذا ما تقطعش مزيان. شوف يلا شكرناك وياه وقلنا لك لو شيف. وياه يا فلان شويه فوالا هما لي سوشي ديالنا. المهم حنا ضربنا النص الكبير، عرفتي راه كيقهم فريمون تيقهم. عييت مي جا رائع جدا جدا جدا، جا غزال. يلا جاي نقطع لنا الكيك نشوفو. ما سخيتش وياه il est trop beau. درت لك لاغوم ديال السيترون. ايو ما توقفوش مي بعدنا هكا هاك بط هاك يام يام. كن شوكولا سيترون هذا. ça sent le citron. شميتي؟ شميتها فاش خليت. المهم انا شي حنايا فطرنا سالينا عرفتي عرقناها بسلامتكم. اللي شهيتها تسمح ليا وتنوض تقفت على دريعتها وديرهم ياك مامي. وي قالك وي. الوغ حنا مازال ما جمعنا لا كوزينه حتى حاجه، عندنا يلاه مشى خرج يشرب قهوه. انا قلت غادي نوض غير نصلي و جو بونس لا كوزينه خليها حتى الغدا حيت صافي عييت ما بغيتش نبرك راسي صراحه بزاف. ويلا حطيت لكم واحد لو بوست انستغرام تصورتو طالوغ مع الكاطو تدخلوا نستنى لي كومونتير ديالكم ولا جيم اي فوالا هادشي اللي كاين. دونك نتلاقاو غدا ان شاء الله فيديو جديد. نسا كبيره نتلاقاو غدا. باي باي.